بغيت نقول ماما بلي كنبغيها بزاف وعزيزة عليا، وشكرا على كاع داكشي اللي كدير على قبلي انا وخواتاتي، والله يخليها ليا. صراحة كيعجز اللسان باش نعبر على الكلام اللي بغيت نقوله في حق المرأة. هي شي حاجة، المرأة شي حاجة عظيمة، وكما نقولوا كل شي عارفها. وكنتمنى يا ربي يخلي لنا مواتنا، وتحية المرأة والمرأة المكافحة. اها، غصتي قال عيد الأم كي قالت انا ريت لي الناس تي كان المرحله يفولكين قلت ما تم غارت نص الخطيبه نص صديقه نص المهم هي واحد راسي تمنى كرانو فولك تعيش غل حياه نص نكينا انني غفل والدانو يدرس غل حق نص المهم كيما خلا مسلم I love you. ما كان هدي لك وردة وردة حمراء يا لمي إيما الله يخليك ليا ويغطيني برضاك يا لمي إيما يا الحليم.